السلام عليكم. القمه ديال الذل، شي حاجة الهوان، الدونيه ولا بنادم عايش فيها، سبحان الله العلي العظيم، في سبيل الشهرة ولا فلوس ولا شي حاجة فانيه، شي حاجة اللي ما ساوياش حتى شي حاجه. الانسان كيطيح براسو، بكرامته، بقيمته، بكله. يعني راه ما كاينش شي حاجة فوق الكره الارضية مثلا اللي القيمة ديالها اكثر من القيمة ديال الانسان. يعني اكثر حاجة قيمة فوق الكره الارضية راه هو الانسان، ان الله سبحانه وتعالى خلق الانسان وكرمه، والانسان في سبيل انه يربح فلوس باردة. يعني الاغلبية ديال هاد الناس اللي كيتوجهوا لهاد الشيء هذا يعني نفسهم باردة، ماشي داك النوع ديال الناس اللي نفسو حارة، يعني اللي ما تيرضاش، اللي تينوض في النبوري تيمشي يخدم على راسو ولا يقرا ولا يطور راسو بالحلال، بعرق كتافو، بزاف ديال الحوايج. يعني كاين فيها شوية ديال المعاناة وشوية ديال الصعوبات، ولكن اللي ما فيه نفس واللي نفسه باردة شنو تيدير؟ تيصوب compte، يعني تيكري compte، بغض النظر على التطبيق كيفاش داير، المهم تيصوب حساب في داك التطبيق هذاك. وشنو تيدير؟ تيرد مراسو يعني سلعة مادة، يعني كيولي كيتاجر هو في راسو. يعني فاش كتشوف الناس كيديروا هاد الشيء في التيك توك ولا في les applications الاخرين، ولكن الاغلبية دابا التيك توك هو اللي ضارب فلاكان كما تيقولوا. يعني la plupart تيمشي للتيك توك باش يبيع ويشري في راسو، دخل live، تحديات، تخربيقات، ويرد مراسو حوايج تافهين. شو سبحان الله العلي العظيم، بنادم الله سبحانه وتعالى كرمو وعطاه العقل وعطاه العينين وعطاه كل شيء وسخر له الدنيا للخدمة ديالو، للراحة ديالو. كينوض الانسان شنو تيدير؟ كيستغنى على هادشي هذا كامل وكيتخلى عليه في سبيل انه يربح فلوس، فلوس باردين، يعني بدون مجهود. يعني فاش كتجي تشوف يعني داكشي اللي كيدير بنادم مع داكشي اللي كيربح، يعني كتقول انت واحد الربح ساهل وسريع وبارد. صافي انا غادي نطلق live، دخل معايا عباد الله في التحديات، وهنا كنبهدل في راسي، لبس الشبكة، لبس بانيو، نعوم في الزليج، انا حوته، انا ناموسه، انا بخوشه. وشوف سبحان الله العلي العظيم، هاد الناس هادو واش ما عندهمش حباب ولا صحاب ولا اقارب ولا خوتهم ولا والديهم يقولوا لهم نعلو الشيطان، هادشي اللي كديروا في راسكم راه ماشي معقول؟ ولا تتلقى حتى النيت داك المحيط ديالهم ولا داك الناس اللي محيطين بهم، يعني حتى هما ما كرهوش حتى هما يوليو حوتات ويوليو بخوشات ويوليو لعيبات، حتى هما خصهم يربحوا الفلوس. يعني شوف، وهادشي هذا كامل كامل على لاش راجع؟ راجع ان بنادم حتى واحد ما ولا ما بقى قانع بداكشي اللي عطاه الله سبحانه وتعالى. يعني كلشي كيحلم ولا باغي. الاحلام ماشي حرام وماشي عيب، ولكن كاينين الطرق باش يحقق بنادم الاحلام ديالو، بالخدمه، بالقرايه، بالمجهود، يعني مجهود ملموس، ماشي مجهود افتراضي ولا مجهود خيالي. واش هذاك مجهود دابا نعتبروه الناس واش دابا بنادم فاش يحقق مثلا ثروة من داك ولا فلوس من داك، واش غيقول بصح انا هادشي راني حققته؟ واش هادي ثروة بصح ولا غير هي جات هكاك ولا ثروة خاويه؟ يعني كما تيقولك يعني شي حاجة جات بالخف، يعني جات بدون مجهود، ماشي بحال واحد قرا وكافح وضرب تماره وتكرفص وخسر النوب الاول وخسر النوب الثاني وشحال ضحى باش عاد كيوصل للنجاح ولا كيوصل لداك الحياة ديال. الحياة المزيانة، يعني ديك الحياة الراقية، ال high class. ولكن دابا بنادم فقير، يعني صافي ربي كتب عليك الفقر، رزقك ماشي فقير، يعني ربي عطيك واحد الرزق اللي غادي تاكل وتشرب منه، ما غاديش تموت بالجوع. يعني في المقدار ديال الرزق ديالك، يعني راه كاين عندك واحد الرزق مقدروك الله سبحانه وتعالى اللي غيكفيك، غتاكل وتشرب، ما غتموتش بالجوع ولا ما غتموتش بالعطش ولا، يعني الرزق اللي مكتب لك الله سبحانه وتعالى تاكل وتشرب منه حتى النهار اللي غادي تموت. يعني النهار اللي كيموت الانسان صافي، يعني رزقه كما كيقول لك، يعني غتاكل اخر ضغمه وغتشرب اخر جغمه، عاد غادي تتكل على الله. صافي بمجرد ما كيتسالى الرزق ديالك من الدنيا كتموت. يعني كل واحد الله سبحانه وتعالى فضل بيناتنا في الارزاق، يعني كل واحد الله سبحانه وتعالى عطيه الرزق ديالو. وحتى هذاك اللي كيوصل مثلا داك الرزق بواحد الطريقة اللي بحال هكا، كما قلت لكم قبيلة، بهاد الطريقة ديال الدل ولا بطريقة واحدة اخرى، يعني داك الرزق راه في الاقدار الله سبحانه وتعالى كان مكتاب لك غادي توصلو، ما كانش اللي غيديه لك، غير انت اختاريتي داك الطريق، داك الطريق ديال التبهديله، داك الطريق ديال الدل. واش فهمتي؟ يعني كتعيا ما تتشوف كتلقى ما كاين شيء، لا حياة لمن تنادي. يعني كيقول لك لو ناديت حيا لاسمعت، ولكن لا حياة لمن تنادي. يعني واخا يعياو الناس ما ينصحوا في الناس ولا، يعني صافي بنادم باغي داكشي، يعني كيديرو بحب بشغف، ماشي بحب وشغف، يعني كيديرو بالمقاتله، يعني فهمتيني، يعني راه يتقاتل مع بنادم في سبيل داكشي، يعني كيشوف داكشي راه فيه فلوس وفيه كدا. ولكن واحد الحاجة اللي ما تقدرش الفلوس تعوضها لك هي الكرامة ديالك. الانسان الكرامة ديالو ما تقدرش بالمال، يعني راه اللي كيحس بداك القيمة ديال الكرامة ديالو. اما اللي ما عندوش كرامة ونفسو باردة عليه، يعني صافي راه عادي، يعني اللي فيه راه يكفيه. يعني مادام بنادم كيطيح براسو كينزل حتى لداك المستوى هذاك، وكتلقى ناس كبارين، ناس يعني ماشي تقول دراري صغار ولا مراهقين ولا مازال ما عارفينش، ولا كتلقى ناس كبارين يعني راشدين، يعني راه بنادم هذاك راه بعقلو، يعني فايت 30 عام ولا فايت 20 عام لهيه، يعني راه بنادم راه يعني واعي، عارف راسو شنو تيدير، يعني صافي هو باغي يدير داكشي. يعني فاش كتبقى تدخل المواقع التواصل الاجتماعي وكتبقى تشوف داك المناظر بحال هذيك، يعني ما كتلقاش شي تعبير مناسب، فهمتي؟ يعني راه داكشي مقزز فاش كتلقى بنادم بطول وعرض ولا بنت بطول وعرض منشورة وخدامة تتبهدل في راسها ولا كيبهدل في راسو في سبيل انهم يصيفطولو السبوعة ولا الضبوعة ولا تفو على الفلوس اللي غادي تجيب داك الطريقة صاحبي، والله الا تفو عليها. نوض تخدم اصاحبي، تقاتل، تضرب تمارة، تحوفر اليدين د بنادم يطيبوا بتمارة وما يرضاش بداك الشيء هذاك اللي نفسو حار. حنايا واخا ما عندناش ما غنرضاوش، واخا مثلا تقول بنادم عنده مقومات انه يدير بزاف ديال الحوايج ويقدر يوصل بزاف د الحوايج، ولكن ما تترضاش انك دير داك الضحك في راسك وداك الدل في راسك، لان الكرامة ديالنا، بعدا تنهضر على راسي وواحد الفئة د الناس اللي تتفكر بحال هكا، الكرامة ديالهم عندهم اهم من اي حاجه، اهم من اي فلوس. يعني من بعد ما غادي تعيش مثلا انت داك الحياة الراغده، داك الحياة المترفه، ديك الحياة البرجوازيه، التالي ديالها شنو؟ يعني الموت راه جايك في الطريق. يعني علاش انا غادي نختار نعيش حياة ذليلة في الدنيا؟ لان الدنيا يعني دنيا، هي اصلا هاد الدنيا كاملة ما ساوياش، ما عندهاش قيمه، ما تسماش الدنيا الا الدناوه ديالها، يعني شي حاجة دانية، شي حاجة سفليه، شي حاجة. التحتانيه. علاش انا غادي ندلل في راسي في واحد الحاجة اللي هي اصلا دانيه، واصلا هي الدنيا الى فناء. يعني واخا تعيش كما عشتي، وها انت درتي القصوره ودرتي الفيلات وتشهرتي ودرتي الاموال، ما غتموتش في التالي، غتموت. يعني غادي تبقى عشتي واحد الحياة من واحد الناحية، انت تتقول انا عايش الحياة، ولكن في نفس الوقت انت راه ما عندكش قيمة وما عندكش كرامة. واش فهمتي؟ الكرامة ديال الانسان ما عندهاش واحد الثمن، ما عندهاش واحد القدر. الفلوس والحاجة اللي تتشرى بالفلوس ما تيبقاش عندها قيمة. تقول انا عندي قيمة، انا عندي كرامة، وانت تدخل تبهدل راسك في التيك توك، ما يمكنش. ان الكرامة تتكون منعكسه على مولاها. انا عندي كرامة، ما ترضاش ندير واحد الحوايج في راسي، ما ترضاش انني ن partager مثلا الصور ديال عائلتي ولا اهلي ولا فهمتي، ولو غير خطيبتي ولا صاحبتي مثلا، ما ترضاش انك ت partager التصويره ديالها مع عباد الله. فما بالك بواحد كيرد مراتو مادة، يعني واحد ال produit غيسترزق منه، يدير لمراتو المقالب ويدير لها اللعيبات، اجي شوفوا مراتي شنو دارت، مراتو بالبيجامه مازال صغيرة وزوينه، هي كدير كدا، هي كتفعل كدا. يعني دابا هادي واش هادي رجوله؟ واش هادي شنو غادي نسميو هادي؟ ولا تفتح ولا حرية ولا هذا ما كان.